بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي مشاهدينا الكرام. لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم منا كل جديد إن شاء الله. وإليكم أهم الأنباء. شاب يحاول الانتحار أمام قطار في بني سويف والسائق ينقذه. فوجئ قائد القطار رقم 890 القاهرة أسيوط أيمن الحسيني سليم ومساعده طه هشام عند مرور من محطة طنطا التابعة لمركز بني سويف بوجود شخص على قضبان السكة الحديد، وبعد إيقاف القطار تبين أنه شخص يريد الانتحار تحت عجلات القطار. وأبلغ قائد القطار المختصين، وحضرت حراسة المحطة وتحفظت على الشخص بمعرفة نظر المحطة واستكمال السائق رحلته بعد إنقاذ شخص من الانتحار تحت عجلات القطار. وكان الفريق المهندس كامل الوزير وزير النقل كشف عن أن الوزارة تسير بخطوات ثابتة لتطوير وتحديث منظومة السكك الحديد لتقديم خدمات متميزة لجمهور الركاب المسافرين على خطوات السكك الحديد على الوجهين القبلي والبحري، وتقليل حوادث القطارات، منوها بأن الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية صدق على إلحاق 300 مهندس للعمل بالسكك الحديد كسائق قطارات. ونشكركم على حسن استماعكم، ولكم منا كل التحية والتقدير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.